السلام عليكم. اليوم غادي نشوفوا شي حاجة الخوت اللي صراحة ما شاء الله، والله الا ما شاء الله. اليوم غادي تشوفوا معايا واحد المسجد، تبهرت بداك الشيء اللي كاين فيه الداخل. هذا المسجد هذا سميتو جامع المدينة التعليميه، وهو جزء من الجامعة الاسلامية اللي كاينه هنايا. وهذا المسجد هذا يعني صراحة تصمم في يد واحد المهندس، وهذا المهندس اللي صمم هذا المسجد هذا هو مهندس عراقي. خصكم تدخلوا داخل ونشوفوا كي داير ان شاء الله. عرفتي الضخامة ديالو كيبان لك ما شاء الله، يعني عظيم. وكما كتشوفوا معايا هادو اش كيعنيو؟ كاينين خمسه، كل واحد من هاد الاعمدة هادو كيمثل ركن من الاركان الاسلام الخمس، يعني الاساس ديال الاسلام. واحد، جوج، ثلاثة اللي لهيها، وهذه اربعه، وهذه الخامسه. شي واحد الامتياز، تحس بالراحه. حنايا غادي نطلعوا نشوفوا المسجد كي داير. مسجد واعر واعر ديال بصح، خصكم تشوفوا كي داير. شوفوا معايا الديكور هذا كي داير، طالع الفوق داير بحال هكا. عرفتوا واش كيعني هذا؟ كيعني انه الخط، يعني الخط العربي، الخطوط العربية كتكون بحال هكذا، وهذا داروه باش كيلفت الانتباه للناس اللي كاينين بعاد. شوفوا معايا ما شاء الله، شوفوا معايا كي داير هذا المسجد ما شاء الله. شوف هذاك الحيط كامل تبارك الله كبير، مكتوب فيه سورة الحجرات، السورة كاملة. قبل ما ندخلوا اجي نمشيو نشوفوا لتحت بعدا شنو كاين. يا سلام، هانتوما هنا كيسالي حد هنايا. هذه راه جامعة ومسجد في نفس الوقت. انتم شوفوا معايا، يا سلام، هذا المسجد من الداخل عرفتي كي داير. هادو كاع البلايص ديال الاحذية فين تحط الامتعة ديالك. الاسم ديال الجامع هو هذا. اجي نمشيو ندخلوا للبلاصه ديال الوضوء. البلاصة ديال الوضوء الخوت شي حاجة اللي واو واو، خصكم تشوفوها. البلاصة ديال الوضوء زوينة بزاف. خوتي الخيال العلمي والله زوين ما شاء الله. شوفوا التكنولوجيا دخلوها حتى في البلاصة ديال الوضوء. شوفوا معايا هنا، صابون كتسالي، فين ما مشيتي بعدا المكيف موجود في اي بلاصة، لدرجة انه في قطر كاينين حتى في الشوارع. لا لا، الا ما بغيتيش هذا كاين هذا. كتحس بواحد الراحة، يا سلام. الاذان ما شاء الله زوين بزاف. هذا هو المكان ديال الخطبة، خطبة الجمعة، ومن الإمام كيخطب. يا سلام، هنا الإمام كيصلي بالناس. وهذيك البلاصة كما كتشوفوا ديال النساء، الفوق كامل ديال النساء. الله الله.